لو صارت هالجوازة بتكون طاقة القدر انفتحت قدام بنتك. شو هالكذبة اللي ورطوني فيها؟ أنا مطلقة مني أرملة، كل كذبة وإلها نهاية، إذا ما عرف اليوم بكرة رح يعرف. شو بعمل ساعتها؟ أنا موجة بتاخذني يمين وموجة بتاخذني شمال، واحدة بتقلي إيه وواحدة بتقلي لا. خايفة تروح تتورط وتحكي له عن قصة طلاقها من سامي، بكون يا فرحة ما تمت.